وغفلة وضلالة وزندقة
صدق صدنا والآن واحد أشكال تتكرر كل منطقة ننتظر إنصاف ونشوف أصناف من عنصرية وتفرقة كل فجر يطلع من حملة يشبع يشبعنا مشرقة نبحث عن دفء لنا في وطن البلاد نبحث عن دفء لنا في وطن البلاد في وطن نعشق وفي هوى الشعب نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن نبحث عن دفء لنا في وطن البلامع في وطن نعشق وفي هوى الشعب نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن ما زلت متعب في ألف مطلع ما زلت متعب في ألف مطلع ما زلت متعب في ألف مطلع نبحث عن دفء لنا في وطن بلا محن في وطن نعشق وفي هوى الشعب نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن نبحث عن أحلامنا من الميلاد للكفن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن أعطيني عيشا راغدا وخذ به أحلى وطن ما زلت متعب في ألف مطلع إلى الحقوق الواهنة ما زلت طوافا على كل القضايا الراهنة فمن فساد فاحش إلى الحقوق الواهنة فمن فساد فاحش إلى الحقوق الواهنة العدل في غيبوبة والجبت فيه ساكنة العدل في غيبوبة والجبت فيه ساكنة نعم كذلك هم أهل النفوس الخائنة نعم كذلك هم أهل النفوس الخائنة أغراهم الجاه وصاروا كالشاه أغراهم الجاه وصاروا كالشاه أغراهم الجاه وصاروا كالشاه لازلت طوافا على قضايا الراهنة من فساد فاحشة إلى الحقوق الواهنة العدل في غيبوبة والجبت فيه ساكنة العدل في غيبوبة والجبت فيه ساكنة نعم كذلك هم أهل النفوس الخائنة نعم كذلك هم أهل النفوس الخائنة أغراهم الجاه
يحرسهم قلب الرجال فما أغنتهم القلل تنزل بعد علما معاقلهم وأودعوا حفرا فبئس ما نزلوا أودعوا حفرا فبئس ما نزلوا على قلل الأجبال تحرسهم قلب الرجال فما أغنتهم القلل تنزل بعد علم معاقلهم أودعوا حفرا فبئس ما نزلوا أودعوا حفرا فبئس ما نزلوا وخلفوها على الأعداء والتقوى
وكيلوها إلى سل الخليفة تئد وافت منياته أين الحومة وأين الخيل والخول أين الرومة أما تحمى بأسهمهم لما أتت كاسها والموت تنتقل أين الكماة أما حاموا أما اغتاظوا أين الجيوش التي تحمى بها الدول هيهات ما نافعوا شيئا وما دافعوا عنك المنية إن وافى بها الأجل فكيف يرجو دواء العيش متصلا من روحه بجبال للموت تتصل من روحه بجبال للموت باتوا على طول الأجبال تحرسهم بلب الرجال فما أغلتهم القلل واستنزلوا بعد عز من معاقلهم وأودعوا حفرا يا بئس ما نزلوا ناداهم إن الغريب راح
الغريب راحل لدى المنايا يحتضر. فاسمع وصايا حين المنايا، فاسمع وصايا حين المنايا، فاسمع وصايا حين المنايا، فعش بها مستمسكا بالبعد عنها تنتصر. وكن غريبا عندما تلقى بنيها تبتشر، فليس في غربتها عسر وإن عد عسر، فليس في غربتها عسر وإن عد عسر. إن الغريب راحل لدى المنايا يحتضر، إن الغريب راحل لدى المنايا يحتضر. فاسمع وصايا الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغرباته، على المقيمين في الأوطان والسكن، على المقيمين في الأوطان والسكن. سافري بعيد وزاري لن يبلغني، قوتي ضعفة الموت يطلبني، الموت يطلبني. لي بقايا ذنوب لست أعلامها، الله يعلمها في السر والعلن. أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني، وقد تماديت في ذنبي Yeah.
وهميهم وخلق حكميهما بالخاطر الخاطر
رشد نفسي كمد قرآتي عقلي كلا بالوهم من قبل أن يغتالك الأجل بالوهم من قبل أن يغتالك فالعقل معتصم فالوهم متاهم فالعمر منصارم والدهر مرتحل إن الآلام مطل أيامي تحملهم إلى الحمام وإن حلوا أو ارتحلوا إلى الحمام وإن حلوا أو ارتحلوا لم يولد المرو إلا صوت غريبها يحدو به للملا يا سائق العجل يا منفق العمر في عصيان خالقي أفق فإنك من أمر الهوى زامل أفق فإنك من أمر الهوى تعصيه لا أنتفي عصيانه واجل من العقاب ولا من منه خاجل أنفاس نفسي كأثمان الجنان فلا تشري به لهبا في الحشر يشتعل تشح بالمال حرصا وهو منتقل وأنت عنه برغ منك منتقل ما عظم بالغ عشرين إنها جعل عيناه أو عاقه عن طاعة كسل والجسم قد حاجل من فوقه الحاجل اليوم ظالم ومظلوم من آدم
عضو